أخواني أصدقائي الفيلمرز في كل مكان، مرحبا بكم. نعم أنا نفس الشخص، ولكن الدنيا يعني ups and downs كما تعلمون، فأنا في أحد الداونز. لكن هذا ما يمنع أنه فيلم يكون معاك 1 و11 و21 من كل شهر ميلادي، وما يخلف وعده. خالفي المواعيد كائنات معادية للبشرية، زيهم زي حارقي الأفلام والمسلسلات. في فرق بين التويست والنهاية الصادمة. مثلا ذا ميست فيلم رائع، نهايته صادمة مبكية مأساوية لأبعد درجة، لكن ما هي تويست. ما في شيء غير استيعابنا للحقائق في بداية ومنتصف الفيلم من النهاية. اللي شاف ذا ميست ممكن يفهمني. شوشانك ريدمبشن فيلم من أفضل أفلام السجون على مر التاريخ، إن لم يكن أفضلها. نهايته صادمة إلى حد ما، لكنها برضو ما أقدر أصنفها كتويست. With that being said، أنا والشباب اكتشفنا أنه في أفلام كثير، معظمها كانت من تعليقاتكم في الفيديو الأول، أفلام كثير رهيبة بنهايات تويستية تلحس المخ. فليش لا كمان 10 أفلام بنهايات تويستية صادمة؟ We have always had, since the day we settled here, a gentle understanding with the creatures who live beyond our borders. We do not stray into their woods. They do not come into our village. في الفيديو السابق اتكلمنا عن The Sixth Sense، أحد أفلام المخرج الرائع إم نايت شايملان. أغلب أفلام إم نايت شايملان فيها تويستات رهيبة، لكن اخترنا لكم منها اليوم The Village. The Village لو شاهدت التريلر حقه حتتوقع إنه فيلم حرب لمخلوقات غريبة مع البشر. لا تثق في التريلر، الفيلم أبعد ما يكون عن كذا. الفيلم عبارة عن قصة حب ما بين خواكين فينيكس وبريس دالاس هاورد، الآدمية اللي بدعت في حلقة نوز دايف من بلاك ميرور لو فاكرينها. قبل بلاك ميرور ب 12 سنة كان ذا فيليج أول ظهور حقيقي لها، وأدت أداء رائع. تجري القصة في قرية في زمن ماضي غير معروف، والقرية هذه محاطة بغابة مليانة مخلوقات غريبة. رغم إني قدرت أتوقع تويستات الفيلم تقريبا من الربع الثاني، إلى أنه الفيلم متصور تصوير جدا جدا رائع. الساوند تراكس اللي اختارها إم نايت شايملان كانت رهيبة. تمثيل متعوب عليه من الكاست، وأعتقد أنه يستحق المشاهدة. براد بيت، مورغان فريمان، غوينيث بالترو. Have you ever seen anything like this? Make your life fun. The Game و7 فيلمين من إخراج الرهيب ديفيد فينشر اللي عطانا فايت كلاب. فاكرين اللي صنفناه المركز الأول في فيديو أكثر 10 أفلام بنهايات تويستية صادمة. اتكلمنا عن هذه الفيلمين بشكل مفصل أكثر في فيديو جمجمة مخرج ليش لازم أعرف ديفيد فينشر. باختصار The Game، التويست اللي في النهاية جيد بس ما كان منطقي كثير بالنسبة لي، عشان كذا ما ضمنته في القائمة. و7 نهايته ماني قادر أصنفها كتويست، لأنه نهايته كانت تقريبا متوقعة. 7 بيتكلم عن الديدلي سينز، الديدلي 7 سينز، وبيتكلم عن جرائم، فكانت الجرائم واضحة وكانت متوقعة، ما كانت تويستية. الشيء الوحيد اللي ممكن يصنف كتويست انه الفيلن يطلع في النهاية كيفن سبيسي، وكيفن سبيسي اسمه ما كان مسجل على الفيلم في البداية في الكريدتس، ولا هو موجود على الأغلفة حقة الفيلم ولا البوسترات حقة الفيلم. حرقنا الفيلم يا فيلم. ما حرقنا الفيلم، حرقنا انه كيفن سبيسي هو الفيلن، وهذا شيء ما يأثر على البلوت او الحبكة الرئيسية للفيلم. واذا انت للآن اصلا ما شفت 7 هذه مشكلتك. I speak, you do not speak. Your job is just to sit there and look innocent. Well, I am innocent. That's it. That's exactly how I want you to look. Can you remember that? Look in the mirror if you have to. Even when the headline is murder. There was someone else in that room. There was a third person.
That's the worst story I've ever heard in my entire life. فتى الكنيسة البريء يتهم بقتل القسيس في جريمة بشعة مرعبة، والكل موقن انه هو من قام بجريمة القتل، وما في غير شخص واحد اللي هو المحامي ريتشارد جير اللي ما زال عنده امل انه هذا الولد ما قام بجريمة القتل. هذا الفيلم يا اصدقائي هو اللي قدم لنا ادوارد نورتون. هذا كان فيلمه السينمائي الاول، وكان اداؤه جدا رائع، خصوصا في لقطة التويست الاخيرة اللي اظهرت لنا الحقيقة المفجعة. من الاخر برايمال فير هو فيلم تويستي منطقي قدم باداءات جيدة، واعتقد انه جدا يستاهل وقته. You have a visitor. May I present Miss Caroline Ellis. She works down at the hospice in New Orleans. He can't talk at all. Stroke pretty much paralyzed him. Happened about a month ago, up in the attic. Take good care of my husband. Be good to his house. There are more than 30 rooms in all. For the owner, they made a skeleton key. ممرضة تجد عمل في بيت ضخم مرعب تسكن وحدة عجوزة مع زوجها المقعد اللي قرب يموت، ومع تطور الأحداث تكتشف الممرضة إنه البيت هذا تجري فيه أحد أنواع السحر الديني اللي اسمه الهودو، واللي ما تقدر تشوف تأثيراته إلا إذا آمنت فيه شخصيا. هذا كان أحد أكثر المبادئ اللي أعجبتني في سكيلتون كي، كون إنك أنت ما تقدر تستشعر تأثير السحر إلا إذا كنت تؤمن فيه تماما. انتج في 2005 بطولة كيت هادسون، وتركني فاتح فمي في نهاية خارقة للطبيعة لكنها منطقية جدا ومفجعة جدا. بشكل عام أقدر أصنف The Skeleton Key فيلم رعب وإثارة بناء على الطريقة اللي قدمت لنا فيها القصة. كويربو أو الجثة هو فيلم إثارة وغموض إسباني ناجح، خرج لنا في 2012. يتكلم عن جثة تختفي من المشرحة بعد ما ماتت صاحبتها بسكتة قلبية، وبعدين نرجع بالأحداث لورا عشان نكتشف إنه صاحبة هذه الجثة هي أصلا إنسانة مجنونة وسوت حاجات كثير غير معقولة في حياتها. ما في أدلة، الحل الوحيد إنه الجثة هذه قامت من الموت ورجعت للحياة وطلعت من المشرحة، إلين ما تيجي النهاية المفجعة والمنطقية إلى حد ما وتشرح لنا كل شيء. من كتابة وإخراج الإسباني العبقري أوريول باولو، وخليك فاكر اسم الآدمي هذا الصح لأنه فيلمنا القادم أيضا من إخراجه. Según el informe de la policía, los testigos oyeron gritos pero no vieron salir a nadie por la puerta de la habitación, que además estaba bloqueada por dentro con una cadena de seguridad. Especularon sobre cualquier manera de salir de allí sin ser visto y no encontraron ninguna. Así que según su versión, el asesino de su amante se evaporó. كونترا تيمبو الضيف الخفي The Invisible Guest، فيلم اسباني اثاره وغموض عظيم من اخراج اوريول باولو. الفيلم يتكلم عن رجل اعمال يتهم بقتل شريكته في غرفة مغلقة. الفيلم من انتاج 2016 عشان لا تقولوا لي ما تجيب لنا الا افلام قديمة. معظم احداث الفيلم تصير داخل غرفة الفندق ما بين المتهم والمحامية اثناء محاولاتهم للخروج بدفاع مقنع، لكن تجينا بعد كده لقطات للماضي عن الجريمة كيف حصلت، وشوية شوية تظهر لنا الخفايا ويظهر لنا التويست المفجع العظيم لأبعد درجة. من الآخر يا صديقي، الفنون الإسبانية البصرية فيها أكثر بكثير من لا كاسا دي بابيل، فأعطيها حقها. In der echten Welt war ich eine Null unter Einsen. Was bist du für ein Vogel? Aber im Netz gehörte ich dazu. Hacken ist wie Zaubern. Bei beiden geht es darum, andere zu täuschen. بنجامين هاكر ألماني صغير ينضم لجروب هاكرز غير معروفين، لكنهم يبدأوا يعملوا أهوال ومصائب عشان يلاقوا اهتمام العالم. ماني متعمق جدا في السينما الألمانية، لكن هذا الفيلم أثار فضولي بشكل كبير. تصوير محترم وقصة منطقية وتويست مالك إلا إنك ترفع له القبعة. أنصح فيه بشدة للمهتمين بالبرمجة والقرصنة والأمن السبراني، وأكيد للفيلمرز الباحثين عن تويستات تلحس المخ. So what, you're a cop? I'm a temporal agent. We prevent crime before it takes place. What is it? It's a time machine.
Don't ever exceed the jump limit. It can be problematic. السفر عبر الزمن كونسبت رهيب ومثير جدا، وانعرض في كثير افلام سينما ومسلسلات، ودائما ما يتناقش الناس فيه عن مبدأ البريديستنيشن، القضاء والقدر. فمثلا لو قدر لك انك تقدر ترجع بالزمن للعصر اللي كان عايش فيه ابوك وتقتل ابوك قبل ما يجيبك، ايش حيصير؟ مش حاجة، كيف حتروح تقتله؟ مين جاء اول، الدجاجة ولا البيضة؟ هذه هي يا أصدقائي غرابة الفيلم هذا. الفيلم يتعمق في مبدأ البريديستنيشن، يوريك كيف إنه أنت صراحة، هو ما يوريك لأنه أنا في نهاية الفيلم قعدت فاتح فمي لفترة واحتجت إني أنا أشوف مراجعات أكثر عشان أفهمه بشكل كامل. بطولة إيثن هوك وسارة سنوك، ومن الآخر فيلم محبوك. Prendre que A, ton père est vivant, et que B, tu as un autre frère. Tu dois savoir, sinon ton esprit ne sera jamais en paix. هلا شو رح تعمل؟ بدي أعلم عدوي اللي أنا تعلمته من هالدنيا. كندية من أصول عربية تموت وتترك وصايا لابنها وبنتها التوأم إنهم يروحوا يبحثوا عن أبوهم وأخوهم المفقودين في حرب أهلية في دولة عربية. طبعا الناس اختلفت في هذه الدولة، ناس قالت فلسطين، ناس قالت لبنان، لكن المخرج اختار إنه ما يظهر لنا اسم الدولة في الفيلم. لكن من الآخر يا جماعة الفيلم هذا دمار، حزن، صدمة، تراجيديا، سميه ما تسميه. أشبهه بالكوري أولد بوي اللي تكلمنا عنه في الفيديو الأول. في كمية قرف وتراجيديا ودموع مخيفة، دراما قوية وسينماتوغرافي نظيف من المخرج الكندي الفرنسي دوني فيلانوف اللي هذا الفيلم أظهره للعالم، ومن بعده عطانا سيكاريو، الرايفل، وبليد رانر الجديد. من الآخر السون دي هو ملحمة إنسانية يجب على كل فيلمر مشاهدتها، لكني ما أنصح فيه لذوي القلوب الضعيفة. I can't believe it. I'm just so excited to be here. I'm in this dream place. This one comes highly recommended. Dream place. What are you doing? Get out of the car. وجينا لمول هولاند درايف يا أصدقائي. عبادي، كيف كان الفيلم معك؟ مثير للجدل. تعال مثير للجدل. السلام عليكم. أول شيء فيلم جميل جدا، جميل ممتع مثير، وكان شادد انتباهي لين نص الفيلم اقسم بالله. بس فجأة في نص الفيلم بديت اشك هل احنا قاعدين نشوف نفس الفيلم ولا انت غيرت وشغل دخلتنا الفيلم تاني. لو ما شفتوا شيء بعد الفيلم عمركم ما راح تفهموا الفيلم ابدا ابدا. طبعا يا اصدقائي هذا الكلام لانه قدام الكاميرا، امس ترمت علي مخدات ولحظ وكنت الا الله انضرب ضرب مبرح عشان مول هولاند درايف. الفيلم هذا في ناس تسميه عبقري من افضل افلام العصر، وفي ناس مره كثير تسميه فاشل غريب اوفر ريتد. مول هولاند درايف اتقدم بطريقه غريبه. ديفيد لينش المخرج لمول هولاند درايف معروف برمزياته في الافلام ومعروف بافكاره العميقه في الافلام، لكني اعتقد انه في مول هولاند درايف كان اعمق مما يجب، لانه زي ما قال عبادي احتجنا نروح نقرا مراجعات ونتفرج على يوتيوب فيديوز عشان نقدر نفهمه. انا اكتشفت انه ديفيد لينش حاطط 10 كلوز، تلميحات للناس بعد ما انتج الفيلم عشان يفهموا من خلال هالفيلم. ماني ضد الفيلم، الفيلم ممتع بشكل يعني، خصوصا انه هو يتكلم عن مأساة وتراجيديا هوليوود، كيف انه هوليوود والحياة، حياة السليبرتيز في هوليوود احنا نشوفها لامعة على الشاشة بينما هي سوداوية ومأساوية من الداخل. ما انكر انه كان في جوانب ايجابية كثير، لكني اعتقد انك اذا احتجت تعطي للناس كلوز او تقول لهم يروحوا يتفرجوا على مراجعات عشان يفهموا فيلمك، اذا الناس ما قدرت تفهم فيلمك خلال مدة عرض فيلمك، هنا في مشكلة. ختاما عزيزي الفيلمر، لو ما لقيت فيلمك ذو النهاية التويستية الصادمة معانا في هذا الفيديو فهو غالبا موجود في الفيديو السابق. إذا ما كان موجود في الفيديوهين أتمنى أنك تكتب لي اسمه في تعليق تحت، ممكن أتفرج وأكون شاكر لك. لا تنسى زر السبسكرايب اللي حيخلي التواصل بيننا أسهل. بالإضافة رسالة لأصدقائي اللي منتظرين فيديوهات فيلمر تي في، أنا أعرف تأخرنا عليكم لكن فيديوهات فيلمر تي في بتاخذ مننا وقت وجهد كثير عشان نطلعها بجودة تلائم أعينكم الفيلمرية العريقة.
فسامحونا على التأخير. في الوقت الحالي الرهيبين نتفليكس مينا عملت معاهم فيديو أتكلمت فيه عن مسلسلاتي المفضلة في نتفليكس بالإضافة للمسلسلات اللي أنا ناوي أشاهدها. حترك لك رابط الفيديو في الوصف، شوفوا يمكن تطلع لك بمسلسلين 3 تتسلى عليهم. ودايما كون فيلم. تعليقات The Game. يا واحد مشاهد غريب.